إذا نبدأ على بركة الله. إذا كما تلاحظون إذا قمت بإعادة كتابة المقرر كما تلاحظون. إذا في تقريبا في 14 صفحة بالألوان مع إذا الوثائق المرفقة. قمت بالبحث عنها عبر الانترنت أو من إنجازي الخاص إذا بالألوان لتكون أكثر وضوح وأكثر مقروئية تساعدنا على فهم المضمون المقرر. إذا كما تلاحظون إذا نبدأ على بركة الله. إذا الفقرة الأولى إذا عبارة عن الفقرة الأولى تتكلم على التربة لو سول. دونك تتشمل جوج ديال المحاور ديفينيسيون اي فورماسيون، تعريف التربة وتشكيل التربة. دونك ديفينيسيون اي فورماسيون. ديفينيسيون دونك qu'est-ce qu'un sol. دونك تعريف ما هي التربة. دونك le sol est une partie intégrante de la biosphère. Il constitue l'interface entre l'atmosphère, l'hydrosphère et la lithosphère au contact avec la lithosphère et l'atmosphère. Donc كترجمة أو كمضمون إذا نحن نقوم بترجمة المضمون أو السياق لو كونتكست. لقاش ميمكنش نديرو ترجمة حرفية لكل مصطلح لأن يعني ما غيكونش واحد ما غاديش نحافظوا على المعنى. إذا التربة هي جزء لا يتجزأ من المحيط الحيوي بيوسفير. دونك البيوسفير هو المحيط الحيوي، وتمثل التفاعل أو الرابط بين قوسين أو الرابط بين الغلاف الجوي الاتموسفير، الغلاف المائي الهيدروسفير، والغلاف الصخري في اتصال في اتصال مع الغلاف الصخري والغلاف الجوي. Il s'agit donc d'un complexe où la matière organique issue des végétations et des animaux tient un rôle déterminant. دونك هنا اول شيء قبل ما نترجمو غادي نصحوا واحد الخطا هنا. دونك او دونك خصها واحد لاكسون غراف. رجعنا للمقرر تلقاو دونك او بمعنى او، ولكن في الجمله ما خصهاش تكون او، خصها تكون معنى حيث. دونك او اكسون غراف. دونك كاين خطا اخر. دونك تيان donc le verbe tenir. Donc la matière organique tient. Donc on a le sujet singulier ماشي pluriel. donc في المطبوع تلقاو tient donc comme ça، ولكن حنا عندنا لو سوجي هنا singulier. donc هنا كاين خط. donc tient donc la matière organique tient. ترجمة ديال الجملة. دونك هي عبارة عن مركب كومبلكس كنتكلموا على التربة. إذا فهي عبارة عن مركب حيث تلعب المادة العضوية من النباتات والحيوانات، بمعنى المادة العضوية الآتية من النباتات issue des végétations et des animaux. des végétations et des animaux. donc la matière organique المادة العضوية الآتية التي مصدرها النباتات والحيوانات. إذا هذه المادة العضوية لها دور حاسم. donc déterminant tient un rôle déterminant. donc تأخذ دورا مهما. donc إذن فهي عبارة عن مركب حيث تلعب المادة العضوية من النباتات والحيوانات دورا حاسما.
الجملة الثالثة, il existe plusieurs définitions du sol suivant l'utilisation. Donc هناك عدة تعريفات للتربة حسب الاستخدام. Donc, plusieurs définitions du sol suivant l'utilisation. L'utilisation هو الاستعمال حسب الاستعمال أو تبعا suivant. لا بغينا نديرو ترجمة حرفية, رغم قلت لكم الترجمة الحرفية كتكون شوية يعني ما كتكونش فيها ديك الأمانة العلمية. Les agronomes nomment parfois sol la partie arable, pellicule superficielle, homogénéisée par les labors et explorée par les racines des plantes. Donc, في بعض الأحيان parfois في بعض الأحيان يسمي donc nomme يسمي المهندسون الزراعيون les agronomes. donc في بعض الأحيان يسمي المهندسون الزراعيون التربة الصال أو تربة الجزء الصالح للزراعة. إذا يسمون الجزء الصالح للزراعة يسمونه تربة, بمعنى بين قوسين قشرة سطحية متجانسة عن طريق متجانسة عن طريق الحرث للابور ومستكشفة من قبل جذور exploré par les racines des plantes, جذور ديال النباتات. Les pédologues estiment que la partie arable ne constitue que la partie superficielle du sol. Donc, علماء التربة ماذا يعتبرون؟ donc ويعتبر علماء donc estime يعتبر donc estime في هذا السياق. donc عندنا في سياق آخر عندنا معنى آخر. donc يعتبر علماء التربة أن الجزء الصالح للزراعة لا يمثل سوى الجزء السطحي من التربة. لأن بعكس المهندسين الزراعيين يعتبرون أن التربة هي الجزء الصالح للزراعة, ولكن علماء التربة يعتبرون الجزء الصالح للزراعة هو فقط الطبقة يشكل الطبقة السطحية للتربة. Le pédologue Albert de Mollon a défini le sol comme étant. donc عندنا واحد العالم التربة الاسم ديالو ألبير دي مولون يعرف le sol comme étant. يعرف التربة كما يلي: التشكيل الطبيعي, la formation naturelle de surface, التشكيل الطبيعي للسطح, ذو بنية هشة وسمك متغير, structure meuble et d'épaisseur variable. épaisseur هو السمك, variable متغير, résultant de la transformation de la roche mère. résultant ناتج عن تحول de la transformation de la roche mère sous-jacente sous l'influence. donc la transformation تحول ماذا de la roche mère sous-jacente, donc الصخرة الأم الكامنة. هذا التحول يكون تحت ماذا؟ sous l'influence, تحت تأثير مختلف divers مختلف العمليات الفيزيائية, processus العمليات الفيزيائية, الكيميائية والبيولوجية, physique, chimique et biologique, au contact de l'atmosphère et des êtres vivants. donc باتصال مع الغلاف الجوي والكائنات الحية, des êtres vivants. L'aménagement du territoire distingue des catégories d'occupation du sol, avec les sols agricoles, sols bâtis et les autres sols.
Donc les définitions du sol sont liées à son utilisation. Donc يحدد أو donc distingue يميز distingue يميز. إذا تنحاولوا في اللغة العربية نبداو نديروا جملة فعلية. دونك يميز أو يحدد دونك تجهيز أو تخطيط لاميناجمون دي تيريتوار، التخطيط الترابي دي كاتيجوري فئات d'occupation du sol، فئات استخدام أو استغلال التربة d'occupation du sol avec. إذا يحددها بماذا؟ إذا يحدد التخطيط الترابي فئات استخدام التربة في، يحددها في ماذا؟ في أتربة زراعية للصول جمع تربة إن صح التعبير، للصول دونك أتربة زراعية، أتربة البناء التي نستعملها في البناء، و لي زوتر والأتربة الأخرى أو الأتربة الأخرى. إذا لي زوتر سول. Les définitions du sol sont liées à son utilisation. Donc تعريف التربة هو يرتبط sont liés. تعريفات التربة مرتبطة باستعمالها. الاستخدام هو اللي كيعطينا التعريف ديال التربة، الاستخدام ديالها هو اللي كيعطينا التعريف ديالها. لا بيدولوجي دونك البيدولوجيا ربما درت لها ترجمة حرفية هكذا. إذا البيدولوجيا est la science qui étudie les sols، هو العلم الذي يدرس التربة. لا فورماسيون تشكيل طبعا ديال التربة. لي كونستيتيسيون دونك المكونات أو البنيات. ليفوليسيون التطور. كلاسيفيكاسيون دي سول دونك و كلاسيفيكاسيون دونك تصنيفات التربة. دونك يدرس ماذا؟ يدرس التربة دونك تشكيل المكونات أو البنيات، التطور والتصنيف ديال أنواع التربة. انغلوبون انسي يجمع دونك وهكذا فهو يجمع دونك هكذا انسي هكذا. انغلوبون يجمع كل دونك لي ديسيبلين كل التخصصات لي ديسيبلين دونك بيولوجي شيمي فيزيك. دونك البيولوجيا والكيمياء والفيزياء التي كنتكلموا على لي ديسيبلين التي دونك كي سانتيريس او سول، التي تهتم بالتربة.